اعدام، والقاتل وراه وصف حتى المشي يصير عندنا. اخواننا ال ابراهيم، خليه. القاتل معروف، محكوم بالاعدام، وراه فصل. هذا نقطة. النقطة الثانية، عقبي من خذينا له عفوه وقعدنا وياه، قال انا ابراهيم مصدقاه وتمشي علي سنايد، انا مصدق، واليلوه اللي طلع بيها يلوة انا مصدق، صحيح ابو ستار ولا لا؟ فهسه اعتبروه اخواننا انا مصدق، اعتبروه شريك او مسبب حسب اعترافاته بالدوله، لان قالوا له اذا دانت الدولة هو مدان، ابرت الدولة هو بريء، مو هذا؟ اكو غير هذا الكلام؟ هو حكي هادي، هو هذا الكلام الموجود لو غيره؟ القاتل اعترف عليه، وانا مصدق بالنسبة لهم قالوا الدولة عقب الدولة وتبريد الدوله. فهسه اخواننا انا مصدق يقول احنا سوانينا هذا نعتبره مسبب او نعتبره شريك. لا لا، مو مسبب. شنو محمد. شريك في القتل. حيث ما انتهيت يقول لك صار اتفاق مسبق ما بين المصدق وبين عقبه على ان الحكومة هي التحرر تعمل. هسه الحكومة اتفاق ماشي يا سيد. اسمح لي، الحكومة من حكمتها مؤبد، شنو جريمته بالمحكمه؟ خالتها شريك، شنو اللي ماشي بالمحافظة؟ شنو الشكل يمشي على العقبة على الصديقة وتوكل. يطلب هي يطلب. يلا الناس تعبانة وساده. مولاي، هو مو نفر واحد بالنسبة لعقبة، ابنه وابن ابنه. يتكلم عائلته، هم نفرين من بيت عويد، عويد نفرين من بيته اللي اشتكى بقتل ابنه. انا اطلب مليار، مليار، مليار. لو بس نفر واحد مليار. تستاهل تهاون. دمك غالي. ابنه وابن ابنه. حجينا المحترم، اولا دمك غالي وتستاهل، تستاهل، لكن احنا من نقول هالمصدق نقول هالوجود، ترى شوف، يشهد الله انا من الناس عدنان علي، لا مجاملة ولا عندي شيء، من النوع الجبار ازود اشعرك هنا الله شرف لاخلاقه وشرفيته. انت اليوم الفصل مو فصلك، فصل العشيرة، واللي يهدون وياك اخوتك، واللي ياخذون لك حقك اخوتك، واخوتك ياويل، ترى وين ما يروحون الوالد يتقدمون، وين ما يطبون باي مكان يتقدمون. وهاي رموز الناصريه كلها، هاي رموز الناصريه.